انسبيريتش look ي من حد شي، راهو انا juste نلبس حاجة مرتاحة فيها خرجت للشارع، simple as that. زاده راه وانا مادامني مرتاحة راني je m'en fous. بالحق look ي متعبني في الشارع، هاك ترى معناها تبدا تمشي في الشارع même pas تبدا تعمل في حاجة راهو تمشي في على ملكوت الله، تسمع كل الكلام الخايب، تسمع les remarques اللي ما همش normal. واحد يبدا يسب فيك، شبيك هكا، شبيك درا شنو. ما نحترموش احنا العباد في الشارع، ما نحترموش الاختلاف، ما عناش قبول الاخر. نتشدقوا نهار كامل بالانسانية واحنا نحبوا العباد وماناش عباد racistes واحنا حل السرة تلقى خيط حاسر. بالك مش مسألة اختلاف، معناها مسألة أخرى، l'inspiration تاع ال look نتاعك. انا ما انسبيريتش look ي من حد شي، راهو انا juste نلبس حاجة مرتاحة فيها، نحس روحي confortable، نخرج من الدار، ما نحل خزانه نلقى دبش نلبسه نخرج. مانيش نحكي كان على اللبسه، style الشعر. مثلا والله voilà، حل السرة تلقى خيط. انا مثلا شعري طويل، تهلك بالصبغه، قصيته خرجت للشارع، simple as that. زاده راه يا اخي تقلقت. البلالت. البلالت، عيد ميلادي عملت 25 سنة وانا نخاف برشا من الاباري والحاجات هذيك الكل، وشفت برشا عباد عاملين des piercings يعجبوني هكا هاو قصيتهم، قديتهم لي صاحبتي اصلا وكاو عادي، تو يتسكروا ويتنحاو وما فيها حتى شيء مالهم الا بلال. finalement ما يستحقوش des remarques ça va pas في الشارع. نتصور كان كل واحد يتلهى في صباته ويتلهى في روحه ويتلهى في وجهه ويتلهى في اخلاقه تو ما يتقلق حتى حد. وانا مادامني مرتاحة راني je m'en fous. بالحق ما احنا كان جينا في بلاد ياسر محلاها، ريت مش خايبة راهو تقول عبد محلاك ولا مزيانه والا كل حاجة كيفاش عملتها، فهمت؟ تتقبل هذيك راهو عادي على الاخر. اما عبد يبدا متعادي في الشارع هكاكا يقول لك كلمة ça va pas، ما تعرفش عليها انت شنو تنجم يحس الشخص الاخر اللي يسمع الكلمة ذيك. انا لما حاله بطويل المدة وبكل ما عادش تقلق، ما عادش ما عادش تشد في مخي، فهمت؟ خاطر عندها برشا الكلمات نفسها تتعاود. اما كان جا كل حد يقول كلمة باهيه للعبد الاخر، يا سيدي ما عجبكش ما تكلمش، وعجبك ما تكلمش، اكثرش من هكا تلف في روحك. اما لا، احنا في تونس لازم كل حد يحط خشمه في العبد الاخر، donc خليني انا مانيش مرتاحة. وريت انا نهار اللي نخرج من غير écouteurs نحس روحي ناقصه حاجة والله، خاطرني باش نسمع كلامي خليني نعدي نهار ça va pas. انا عندي confiance في ثقافتي، عندي confiance في روحي وانا خارجه من الدار، عندي confiance في تربيتي par exemple.